بيحصل مشكله كبيره جدا لما تحط معاه ملح، حتى لو كروم نيكل بيعمل حص. دايما يقول حطي الملح يساعد في الغليان في اللحظه الاخيره، وانت قربت الميه بدات تنزل لفوق. فدي معلومه انا لسه عارفها قريب يعني. يبقى هنا هعمل المكرونه، هنا هحط الفاصوليا بتاعتي، هنعمل فاصوليا برده سلطه بس هحطها على الايه؟ على البخار. الفاصوليا بتاعتي فريش متقطعه، هحطها فوق على البخار. هحط كميه كده. ممكن اعمل كمان ايه؟ اجيب الباذنجان بتاعي واسلقه على البخار. هيحصل دلوقتي عمليه تكاثف للبخار فوق على الاكل بتاعي، وفعلا هيستوي كله. يبقى انا عملت كام اكله على عين واحده. خلاص احنا كده مش محتاجين اعتقد ان احنا نغطي بالبوله، لان احنا ممكن نرفع الساعه بتاعتي بالبوله، ممكن احطها. وممكن لو الحاجه مش عاليه ممكن احط دي مبشره بالنسبه لي، ببشر بيها هي امنه تماما، وفي نفس الوقت ببشر فيها جوه الانيه. وبعدين بعمل حلقه ثالثه او طبقه ثالثه. هنا علشان الحاجه انا عايزه اظبطها كلها، يبقى انا هستخدم دي. يبقى هي بوله للناس اللي مش عاجبها البوله. خدي لك حل 24.